بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده الحقيقه هتبقى عن موضوع مهم وموضوع حديث، وهو ايه احدث علاجات لارتجاع المريء العالم بيتكلم عنها دلوقتي. والحقيقه انا لما بتكلم على موضوع زي ده انا مش هدف منه ان انا اعمل دعايه لدواء معين او لعلاج معين. احنا هنعرض كل حاجه وهنقول ايه مزاياها وايه عيوبها، وهنقول في الاخر راينا ايه في العلاجات دي. هتتابعوني ولكن بعد الفاصل. اول حاجه الحقيقه لازم قبل ما نتكلم عن العلاجات الحديثه اللي بنقول عليها علاجات غير تقليديه، نحب الاول ناكد على العلاجات التقليديه لارتجاع المريء. اهم طبعا علاجات الارتجاع المريء هي الادويه المثبطه للحامض بتاع المعده، وات ايفر الاسم ايه بقى، نيكسيام، كنترولوك، اي اسامي من الاسامي اللي انتوا عارفينها وبتحبوها ما تفرقش معايا. انا بتكلم عن المجموعه دي كلها من الادويه. هي الادويه دي لغايه هذه اللحظه هي تعتبر حجر الزاويه في علاج ارتجاع المريء. والحقيقه في بعض الناس زي ما انا اتكلمت قبل كده في حلقه سابقه بيحتاجوا ان هم ياخدوا العلاج ده مدى الحياه بجرعات صغيره. والحقيقه طلع كلام كتير، هل العلاجات ديت لما تتاخد لسنين ممكن تأثر على حاجة؟ اتكلموا انها ممكن تعمل هشاشة في العظام، واتكلموا انها ممكن تعمل مشاكل في الكلى، بس الحقيقة كل الكلام ده لم يثبت علميا. لكن الحقيقة الحاجتين اللي احنا واثقين انها الحاجات دي ممكن تعملها، هي ممكن تسبب طبعا نمو للبكتيريا في القولون، البكتيريا الضارة، وتعمل شوية انتفاخات وشوية غازات، وده علاجها بيبقى سهل، شوية مضادات حيوية بتظبط الدنيا. او ممكن يسبب التهاب في الاعصاب نتيجه لنقص فيتامين ب اللي بيسببه الادويه دي، وبرضه علاجها بيبقى سهل عن طريق الحقن زي ما انا اتكلمت في حلقه قبل كده عن المشاكل دي. طيب ده بالنسبه للعلاج بالادويه. تاني حاجه العلاج الجراحي. امتى نقول العيان ده انت محتاج جراحه؟ وانا بتكلم على الجراحه التقليديه. الجراحه التقليديه اللي هي عباره عن ايه؟ اللي هي عباره ان احنا بنلف قبه المعده حوالين الصمام السفلي للمريء عشان بنعمل له تدعيم، فبالتالي بنقوي الصمام السفلي للمريء، لان ارتجاع المريء زي ما انتم عارفين سببه ضعف العضله السفلى بتاعه الصمام السفلي للمريء، فبيؤدي الى رجوع الحمض من المعده الى المريء. فعمليه التقويه اللي احنا بنعملها بالجراحه دي بنحتاجها في حالات معينه. ايه الحالات دي؟ لو العيان مش مستجيب على الادويه المثبطه للحمض بتاع المعده، او العيان مش عايز يمشي على العلاج باستمرار، او العيان عنده فتق كبير في الحجاب الحاجز، ده في هذه الحالة لازم اعمل له جراحة. طيب الجراحة ايه مميزاتها وايه عيوبها؟ طيب لازم نقول قبل ما نقول المميزات والعيوب، لو عيان مش مستجيب لأدوية المدوية المثبطة للحامض ما ودهوش يعمل جراحة قبل ما اعمل له مقياس للحموضة بتاعة المريء. ليه بقى؟ لان في ناس بيبقى عندهم حاجة اسمها حساسية الاعصاب بتاعة المريء للنسبة العادية من الحمض. يعني هو الراجل ده لما نعمل له القياس الحموضه بتاع المريء ده نلاقي ان هو ما عندوش ارتجاع. الله، ما انا بس الاعراض اللي عنده اعراض ارتجاع؟ لا، هو كل اللي عنده ان هو عنده حساسيه زائده، الاعصاب بتاعه المريء عندها حساسيه زائده لنسبه الحمض العاديه، وده بيبقى علاجه حاجات تانية خالص، ادويه تانية غير الادويه المثبطه لحامض المعده. كويس جدا جدا جدا. طيب ايه مميزات الجراحه؟ مميزات الجراحه طبعا انها بنسبه 75% بتخليك توقف العلاج اللي هو ايه مثبط الحامض ده، لكن نسبة 25% من العيانين بيرجع لهم الأعراض تاني بعد كام سنة، ويحتاج إن هو يرجع تاني للدواء المثبط للحامض ولكن بجرعات أقل. عيبها إيه؟ عيبها إن أنت غيرت في خلق الله، غيرت في الأناتومي أو غيرت في الصفة التشريحية بتاعت المنطقة دي. فالعيان ده بيشتكي من ايه بقى؟ العيان ده يشتكي ان طبعا الصمام ما بقاش بيفتح وبيقفل زي الاول، قافل معظم الوقت، فبالتالي اي غازات مش عارفه تخرج، فالمريض ده مش عارف يتجشأ كويس، وحتى مش عارف يتقيأ كويس لو حب ان هو يرجع يعني. فتلاقي العيان ده بيشتكي دايما من غازات وانتفاخ باستمرار، وان هو مش قادر يتجشأ. فدي من الاعراض، من المشاكل الرئيسيه بتاعه جراحه ارتجاع المريء. طيب احنا كده خلصنا كل ما هو تقليدي. نخش بقى على العلاجات الجديده الغير تقليديه، ونبدا في الاول ما يخص الجراحه. احنا قلنا ان العمليه الجراحيه مشكلتها ان احنا بنغير في خلق الله، بعمل حاجه مش طبيعيه، بلف
القبه بتاعه المعده حوالين الصمام السفلي للمريء عشان اقويه. ففكروا في فكره ظريفه جدا وفكره جميله قوي اللي هي الحلقه المغناطيسيه. قال لك عن طريق الجراحه سواء كان بالمنظار او عن طريق الفتح الجراحي بيحط حلقه مغناطيسيه حوالين الصمام السفلي للمريء. فالحلقه دي طبعا طول ما مفيش اكل او مفيش تجشؤ بتفضل مقفوله، لو عدى الاكل تفتح، او حتى غازات من المعده على واحد عايز يتجشأ بتفتح. فكره الحقيقه جميله جدا ورائعه جدا وجايبت نتائج هايله جدا. لكن الحقيقه في حاله واحده حصل فيه ثقب في المريء بسبب الضغط المستمر للحلقه دي على المريء، فحصل ثقب والعيان ده جاله طبعا صعوبه في البلع شديده. لكن انا شايف الحقيقه ان الطريقه دي لو اتطورت زياده اعتقد انها تبقى من الحاجات الحلوه جدا جدا لعلاج ارتجاع المريء، وتبقى من الحلول السهله. يعني هي كل اللي بيعمله ان هو بيفتح ويحط الحلقه دي حوالين الصمام السفلي للمريء. اعتقد من الحاجات اللي هي فكرتها حلوه. هنخش دلوقتي على العلاجات الغير تقليديه والعلاجات الحديثه اللي بتتعمل عن طريق منظار المعده. طيب امتى حول العيان ده ان هو يعمل الكلام ده، او امتى العيان نفسه يفكر ان هو ممكن يعمل الكلام ده؟ لو العيان محتاج جراحه ورافض انه يعمل جراحه، بس بشرط انه يكون الاول ما عندوش فتق كبير في الحجاب الحاجز، انه يكون حركيه المريء عنده طبيعيه، انه يكون عامل مقياس الحموضه ويطلع فعلا مقياس الحموضه ده بيؤكد ان هو عنده ارتجاع في المريء. تعالوا بقى نشوف ايه الحاجات اللي ممكن نعملها عن طريق المنظار تعالج ارتجاع المريء. اول حاجه هنتكلم عليها هو ما يسمى بالاستراتا او التردد الحراري. التردد الحراري ده عن طريق بالونه زي ما انتم شايفين كده في الصوره، طالع منها بعض الاشواك دي بتغرز في العضله السفليه للمريء وبتدي كهرباء بدرجه معينه بتؤدي الى تقويه العضله السفلى للمريء، وبالتالي بتقلل الارتجاع. الحقيقه كانت من الحاجات الناجحه جدا، ميزتها انها اعراضها الجانبيه قليله جدا، وقدرت في 40% من الناس اللي عملوا الطريقه دي ان هم يوقفوا الدواء بتاع الارتجاع. طب دي اول طريقه. الطريقه الثانيه الحقيقه ان احنا عن طريق منظار المعده ممكن نعمل نفس اللي احنا بنعمله عن طريق الجراحه، اللي هو عمليه لف القبه بتاعه المعده حوالين الصمام السفلي للمريء. بنعمل ده بس بنعمله من جوه عن طريق ان احنا بنقلب قبه المعده على الصمام السفلي للمريء زي الشراب كده، ويا اما ناخد غرز يا اما ناخد دبابيس فبنقوي الصمام السفلي للمريء. الحقيقه النظريه ديت اثبتت برضو نجاح، بالذات الدبابيس. الناس اللي هم بيعملوا بالدباسه لقوا ان هم تلتين العينين دول بيقدروا يوقفوا دواء ارتجاع المريء، على عكس الناس اللي هم بيعملوا غرز تلت بس العينين دول اللي هم بيقدروا يوقفوا دواء ارتجاع المريء. طبعا الطرق دي بتتطور وممكن نلاقي مع الوقت نتائج احسن. طبعا عيوبها طبعا ظهر بعض الاعراض الجانبيه اللي ممكن تحصل للعينين دول، او بعض المشاكل اللي حصلت لهم، زي ممكن يحصل ثقب في المريء، ممكن يحصل لا قدر الله نزيف، ممكن يحصل جرح للغشاء البالوني للرئه في بعض الحالات. فالموضوع ده اعتقد ان هو في طور التجارب، وممكن قريب قوي نلاقي حاجات واجهزه احدث في الموضوع ده. اخر حاجه ما يسمى بالارما. الارما دي احدث حاجه، هو بيفتح الغشاء المخاطي حوالين الصمام السفلي للمريء، وطبعا بيسيبه بيلتئم بندبه زي ما كده بتتجرح في جرح في الجلد وانت ما تخيطوش، فتلاقي مكانه بيعمل زي ندبه. الندبه ديت بتتقلص وتضيق فتحه الصمام السفلي للمريء. فدي برضه من الحاجات الجديده ولقوا نتائجها كويسه جدا، لكن طبعا لسه ما اختبرناهاش مع الزمن. اي نتيجه لازم نشوفها بعد 5 سنين بعد 6 سنين، هل العيان ده هيبتدي يرجع تاني لادويه ارتجاع المريء ولا الدنيا هتبقى كويسه. فاعتقد الارما دي من الحاجات الجديده احنا لسه بنشوف فعاليتها ايه. طب انا في النهايه احب ان انا الخص اللي انا قلته. طبعا ما زال الاساس في العلاج هو العلاج الدوائي. الجراحه زي ما انا قلت ليها حاجات معينه. الحاجات الحديثه اللي انا بقولها ديت هي طبعا لسه مش متوفره في كل البلاد، واعتقد انها ممكن برضه لسه مش متوفره في مصر بشكل كبير. انا شخصيا ما بعملهاش دعايه، انا شخصيا ما بشتغلش الحاجات دي عشان اعمل لها دعايه، لكن اعتقد ان المستقبل هيبقى قادم قوي للحاجات دي، بالذات بعد ما تتطور التكنولوجيا بتاعتها. اتمنى طبعا لو عجبتكم الحلقه دي بتعملوها لايك وتشاركوها مع اصدقائكم. وانا الحقيقه انا بعتبركم شركاء معايا في القناه، لان فكره الفيديو ده جاي من مريض كان بيسالني على الحلقه المغناطيسيه اللي بتتركب حوالين الصمام السفلي للمريء، ففكرت اعمل عليها فيديو. فانتوا الحقيقه ليكوا دورين، نمره واحد بتمدوني بالافكار اللي بعمل بيها الفيديوهات، والتاني حاجه طبعا انا بعمل الفيديو لكن انتوا بتتولوا عمليه النشر، ودي اهم عمليه الحقيقه، لان الحقيقه الفيديو لو ما اتنشرش مش هيبقى ليه قيمه. طبعا بتمنى لسه ما شرفناش بالاشتراك في القناه، بيشترك في القناه
ويفعل زر الجرس. اشوفكم في حلقة قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.